سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير على خير؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وبصحه جيده يا ربي، امين. اليوم نهار جديد، vlog جديد وفيديو جديد. بما ان المهم قبل ما نقول لكم على شنو غيكون اليوم في ال vlog، بغيت نشكركم وحده وحده البنات. شكرا على les commentaires الزوينين ديالكم، شكرا على les j'aime، شكرا على ال partage، كنحماق عليكم. سوا البنات اللي دخلوا جداد مرحبا بكم، وسوا البنات اللي معايا قدام كنبغيكم كاملين وحده بوحده، والناس كاملين كتبعونا، سوا بنات سوا عيالات سوا دراري، المهم كنحماق عليكم كاملين. بالنسبة للبنات، الفيديو ديال اليوم، بما ان البنات بزاف اللي قالوا شاركي معنا دارك كامله، يعني ديري لنا جولة في دارك كامله، فقلت علاش اليوم ما نديرش لكم جولة في الدار كامله، ومنها نبدلوا شوية الفيديوهات، حيت اغلبية وليت كندير روتينات ديال الدار. فاجيو نشارك معكم داري كاملة ونقول لكم تقريبا الى عقلت على الاثمنه نقول لكم كل حاجة بشحال تقامت عليا. صافي البنات، يلا اجيو معايا. مهم البنات، اول حاجة غنبدا هي الباب ديال الدار. هذا هو الباب ديال الدار البنات، كتجي الدخلة بحال هكا. شنو كيجي مقابل مع الباب ديال الدار؟ كيجي مقابل معاه الصالون. بالنسبة للصالون البنات، غيبان لكم باللي ماشي مرون وانما عامر. علاش؟ حيتاش يلاه جيت ويلاه سكنت وباقي كنظم في الحوايج ديالي، باقي كنظم في اللي خاصو يتخشى يتخشى. مهم هاز ليا الصالون بزاف د الحوايج. المهم الصالون البنات راه كبير الصراحه، ها نتوما شوفوا l'espace ديالو راه كبير. ها نتوما شوفوا واش هاز ليا بعدا، غير ال poussette ديال اينين وشي زبيبي ديال اينين. المهم هاز ليا كاع داكشي ديال اينين فاش كانت صغيره، ما بغيتش نفرط فيه، يعني عزيز عليا داكشي ديالها. وربما اختي مع المدة شي نولد شي وليد ولا شي بنيته، ما تعرف واش كاين، نخبي ليه هادشي ديال اختو ولا نخبي لها داكشي ديال ختها، ياك البنات؟ ولكن حاليا ما تنفكرش، باقي اختي فيني وفين الاولاد. الاولاد ماشي ساهلين، لا ماديا لا معنويا، خاصك الصحه، خاصك الخاطر. المهم هذاك موضوع اخر. بالنسبه لبنات الصالون، حنا فاش دخلنا اول مرة للدار ما لقيناش نهائيا بحال هكا. حنا صوبنا ليه القبص كامل، هاد القبص اللي كتشوفوا صوبناه كامل، صوبنا les spots، درنا الصباغه السيكو هي كتشوفوا فيها، درنا ال LED، هانتوما درنا الضو بعدا LED بحال هكا. شفتوا راه كاين télécommande كتحكمي في الالوان كيف ما بغيتي. عاد درنا les spots تا هما، ها هما البنات كيف كتشوفوا. يعني راه صوبنا الدار من à zéro. حنا دخلنا درنا بزاف الاصلاحات. المهم هذيك البنات غير خسرات لينا وكنتسنى اكرم يجيب وحده بحال هادو. المهم البنات، بالنسبة للصالون كيف قلت لكم راه باقي مشقلب كامل، دايرة فيه اللعاب ديال اينين، هانتي الكوزينة ديال اينين، دايرة فيه الشارع حيت باقي ما درتش الحبوله، دايرة فيه طابله، ال parc، mini parc ديال اينين، اللعاب ديالها، دايرة مشروعي، المشروع ديالي، حاطه انا هاد الكريسي فيها التصويرات، باقي ما عرفتش واش غنديرهم في ال couloir ولا في البيت الصغير. دايرين هنا الموتور ديال اينين، ال trottinette، ال wifi تا هو باقي ما قاديناش هاد ال prise. هنا بلاصة الصبابط باقي ما درتش الصبابط. انا غنوريكم فين غندير بلاكار ديال الصبابط ان شاء الله، فين عقلي فين باغا نديرو. هنا داكشي اللي متعلق بالسلعه ديالي وداكشي وهادشي ديال اينين وصافي. وهاد السطل عاد شريتو جديد هو وال matériel ديالو باش نمشي للحمام ان شاء الله، وصافي هادشي اللي كاين. بالنسبة للبنات، شحال تقام علينا الكبس؟ الكبس حيت خدمنا الدار كامله، القبصه البنات تقام علينا بشي 180 بحال هكاك، شي 180 بحال هكاك، mais الدار كاملة درنا فيها القبص. المهم انا عاقلة 180. عاد les spots، هادشي ديال les spots ضوا وداكشي تريسيان بوحدو، هادشي ديال LED وديال les spots هذاك قصة اخرى، تا هو بوحدو شي 100,000. علاش؟ حيتاش فيه الخدمه، LED فيه الخدمة وال LED فيه الفلوس، هو هاد les spots كيكون فيهم الفلوس البنات. هادشي ديال الضوا وديال LED كيدي فلوس بزاف. خليت هنا بلاصة للتريه، شفتوها البنات، وصافي. بالنسبة للصباغه ستيكو، بالنسبة للصباغه البنات درنا ستيكو. الثمن حيت السيد صبغنا الدار كاملة، mais درنا ستيكو غير هنا وفي ال couloir. في الدار كاملة درنا صباغ الزيت. فاللي ننصحكم بها البنات هي ستيكو، واعرة وكتبان بحال المراية وكلشي، ولكن راه على سبه، باش نكونوا واقعيين، دغيا تقدر تجرح، دغيا تقدر تضرب. بحال دابا شوفوا هذا الباب ضرب ليا هنا، شفتوا كي ولا ليا، يعني على سبه. الباب غير رجع بالبرد وتضرب هنا وبقات بحال هكا. يعني نقدر ننصحكم بها البنات، هي واعرة وكتجي خطيره، ولكن على سبه، فهمتوا البنات؟ وصافي، وان شاء الله الصالون حتى هو غيتقاد وكلشي غيتقاد في بلاصتو كلشي. mais حاليا بعيد علينا الصالون، حنا نعديو بالنعاله تيجي بلاصة الباط، هادشي اللي كيقولوا ياك البنات. وانا الحمد لله فرحانة بداري وعجباني داري، منظمة كلشي الحمد لله البنات. غير هاد الصالون هاز ليا شحال من حاجه، يعني هو موفر ليا البلاصة على شحال من حاجة اللي تنقاد. ان شاء الله تنقاد الصالون وكل حاجة غتقاد في بلاصتها. شفتوا البنات؟ وهذا هو الصالون. اجيو دابا معايا ال couloir. كيف قلت لكم، هنا الصالون مقابل مع الباب وهنا ال couloir. بالنسبة لبنات ال couloir كيجي طويل ما شاء الله، وتا هو درنا ليه صباغه stucco. بالنسبة للقبص درنا ليه هاد style هذا. شوفوا، هادشي ما كانش نهائيا فاش دخلنا، كلشي تقاد، كلشي قاديناه. كان قبص عادي، عرفتي شحال ديال تماره وشحال ديال الروينه باش قادينا القبص داكشي. الصراحة حتى حاجة ما سهله. نفس الحاجة صباغه stucco، صباغه البنات stucco كيف كتشوفوا كتجي بحال المراية. وال LED ضروري. علاش قلت لكم درنا ال LED صفر؟ كتجي هاد ال LED صفر مع هاد style ومع هاد design ومع الكحل كيجي واعر. شوف راه كيجي البنات ال couloir طويل ودرنا فيه حتى هو ال LED. درنا الدار كاملة فيها ال LED و les spots، يعني خسرنا فلوس ديال بصح البنات. وهذا الشيء ماشي سهل ولا القسم، يعني اللي بغات تصلح دارها تعرف انها خاصها توجد الفلوس وتوجد الصحه، حيت هذا الشيء ماشي سهل. المهم كويا كي جاكم ال couloir البنات، نشعلوا ال LED بوحدو. ها نتوما شفتوا، عرفتي كيعطي واحد اللون زوين بالليل. وصافي. بالنسبة للبنات فين كنت قلت لكم غندير الصبابط، هاد ال coin هذا، هاد ال coin ان شاء الله غندير فيه بلاكار ديال الصبابط ان شاء الله. وصافي هذا هو ال couloir كيجي طويل. وصافي اجيو معايا. بالنسبة لهنا البنات كتدخلوا كتلقاو بيت نعاس، بيت الجلوس حاشاكم، الطواليت والكوزينه. ندوزو لبيت النعاس البنات. ها هو راه déjà الناس راه شافوا معايا بيت النعاس، mais نعاود نشارك معكم بيت النعاس. مع كتدخلوا درت هنا الناموسيه، درتها بال rangement البنات، درت بال rangement. هادي غير خارجه دابا حيت كنت هزيت هادي. درت جوج كوافوزات، coiffeuse هنا و coiffeuse هنا، mais جاوني قصار ما عجبونيش. نتوما كي جاوكم البنات؟ ومازال باغا نزيد فيهم الديكورات، يعني باقي عندي شحال من حاجة خاصني نموديفيها. باقي باغا نزيد ديكور هنا، ديكور هنا. بالنسبة لهذا ال coiffeuse ديال الماكياج ديالي باقي ما قاديتوش نهائيا، هادشي غير حاطاه، باقي ما نظمتش هادشي ديالي ديال الماكياج وداكشي، باقي حتى حاجة غادي ندير الاينين. المهم باقي ما نظمتش البنات نهائيا ال coiffeuse ديال الماكياج. هنا البنات درنا ماريو نهائيا، ما كانش الماريو فاش يلاه جينا، كان ماريو صغيور وحيط هنا، وفي البيت الاخر كذلك كان ماريو صغيور وحيط، يعني كانوا ماريوات صغار. نضنا حنا ريبنا يعني وسعناه وسدينا من البيت الاخر، يعني البيت الاخر ما بقاش فيه ماريو، وكبرنا هذا باش يجينا كبير. الصراحة راه كيهز، جا كبير بزاف. بالنسبة للثمن ديال بيت النعاس، الثمن ديال بيت النعاس تقام علينا تقريبا بشي يقولوا شي 5000 بحال هكاك ولا 6000، ما بين الناموسيه و les coiffeuses وال coiffeuse الكبير كيكون هنا الكرسي معاه باش كتماكي. الصراحة درت انايا هذا anti-tache البنات، اللي ما كي واخا زعما طاشه بشي حاجة كيتمسح، ودرتها rangement. وكيف قلت لكم درت هنا coiffeuse ديال الميك اب، وهنا ماريو راه كبير. وهذه شريناها لايلين حيت باقا صغيرة ما تقدرش تنعس بوحدها. فخدناها الايلين، راه عندها حتى هي الخاميه ديالها، عندها كلشي، mais ما بغيناش نديروها على قبل l'espace، والينا ماشي صغيوره، نخافوا لا على الناموس ولا شي حاجه. ما اصلا ما كاين هنا حتى شي حاجة الصراحه، يعني عندها خاميتها، عندها كلشي. حنا ما بغيناش نديروها لها على قبل l'espace، ودابا كاين الصهد، ما كاين لاش نديرو لها هذيك الخاميه اصلا. وراه ما شاء الله بدات تكبر ايلين. صافي البنات، هادشي اللي كاين. هادي راه l'emballage ديال هاد ال couvre-lit غنحيدو البنات وغندير هذا، جابتو ليا مرت خويا cadeau، غير حيت جات par hasard عندي للدار، قالت لي قبلي عليا، راه غير هزيتو وجيت، حيت كانت زعما اول دخله تدخل عندي. بالعكس، انا كنفرح باي cadeau. بنادم ما كيجيب لك cadeau الا ومفكرك والا وراك عزيز عليه. انا اختي غنحيد هاد ال couvre-lit نديرو يتصبن، حيت تطلق ليا واحد الخمله البنات. ملي سولت ماما قالت لي راه غير حيت جديد. شوفوا بحالاش، بحال هكا. قالت لي غير حيت جديد، الا صبنتيه راه غيرجع كما كان. وغنفرش هذا، نشوفوا الزرق اختي كي غيجي. فرشوا الزرق حتى هو يدوز وقته، ونرجعوا لل couvre-lit ديالنا هذا، حيت هذا باج على حساب بيت نعاس، au même temps الثوب ديالو واعر، qualité. كعرفتي ما نعاودش لكم مانطرت هذه اللي كنتغطاو بها، رطبه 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 وزوين. دابا بدا كيبرد الحال، فهذا كيدفينا الصراحه. وصافي البنات، هذا هو بيت النعاس كيف قلت لكم. بالنسبة شحال تقام؟ على 5000 ولا 6000 بكل شيء الا الماريو. الماريو تا هو بوحدو، الماريو تقام علينا واقيلا ب 7000 ولا مع 7500، 7000 ولا 7500، ولكن راه كبير ما شاء الله. MDF، كنعاود ناكد لكم البنات، الماريو MDF، هذا MDF، les coiffeuses ديال اللي حدا بريزات MDF. وهذه راه anti-tache البنات، مغلفه بهذا اش كيقولوا لي، بتوب anti-tache. صافي البنات، وبالنسبة لبيت النعاس راه قلت لكم باقا، شوفوا انا دايرة تما، باقا باغا ندير خاميه في الباج، باقي باغا ندير ديكورات هنايا في سميتو، في الكوافوزات، باقي باغا ننظم هذا، دايرين تلفازه هنا. واجي نوريكم البيت الاخر. بالنسبة للبنات، البيت الاخر راه شفتوه معايا، ما شاء الله، ما كاينش اللي ما عجبهاش كلشي. la ring light ما كاينش اللي ما عجبهاش الصراحه، جا زوين ونفعني بزاف، نفعني بزاف. كنا كناكلو فيه، كنفطرو فيه، كنتعشاو فيه، الصراحة نفعنا بزاف. بالنسبة للبنات، البيت الصغير هذا كنت الصراحة باغا نديرو لايلين فين تنعس ايلين، mais حاليا ايلين باقا صغيره، باقي يلاه عندها 3 سنين وشي حاجه، donc هي باقا محتاجه، كتقفز في الليل، كتبغي مثلا تنوض طواليت حاشاكم، ضروري خاصها تكون حدايا، فباقا صغيره. donc نستغلوا هاد الفترة اللي هي معانا في البيت ونديروه بحال هكا لا جاو الضياف. وهذه بما انني انا باقا ما فرشت الصالون وبعيد عليا حاليا الصالون، باش نكون معكم واقعيه، الصالون ما غنديروش دابا، باقي عليا الحال. فدرت اختي هذا هي فاش درتو surprise الاكرم في عيد ميلاده، صراحة كانت مفاجاة زوينه. البنات، انا في الصراحة كنت دايرة معاه بزاف الحوايج، كنت دايرة معاه يدير ليا واحد الباج كيبان beige taupe، هو دار ليا gris beige. هذا كيجي البنات gris beige، راه كيبان beige و gris، سمعتوا البنات؟ كيبان beige و gris. انا كنت باغا beige taupe قريب لهذا ياك، mais ماشي مشكل، حتى هذا جا زوين. واللوينات عزلت هاد اش كيقولوا البرونز، عزلت هاد البرونز، غيبان لكم اكثر هنا، شفتوا؟ عزلت البرونز، عزلت هذا حيتاش فيه كاع اللوينات اللي فيه البرونز، فيه البيج، فيه ال gris. المهم حاولت نناسق الالوان البنات، والصراحة عجبوني. وبالنسبة لل style، عزلت هاد الخدمة من التحت البنات، كتجي زوينة زوينة بزاف. انا déjà شاركت معكم هاد البيت، يعني اللي بغات تشوف ال détail ديالو تدخل. بالنسبة للبنات، شحال تقام علينا هذا؟ نقولوا تقريبا بكل شيء ليه، بالطابله، بالزربيه، حتى ماشي موكيط هذا زربيه، بالطابله، بالزربيه، بالدوره كامله، حيتاش هذا خيطتو كلشي، ماشي زعما خديتو طالع، فهمتوا البنات؟ جعبر ليا وقاد لي داكشي. قلت لكم بالطابله، بالزربيه، بكل شيء ليه، تقام علينا تقريبا شي 8000 درهم بحال هكاك، mais راه بكل شيء ليه، فهمتوا البنات؟ وبالنسبة للقبص، راه مع القبص درنا حنا هاد ال style قبل ما نفرشو، قبل من اي حاجه، حتى هو ب les spots وال LED. شفتوا البنات؟ درنا هاد ال style هذا، هانتوما ها ال LED، ما غيبانش لكم دابا حيت كاين الشتا، وها les spots، شفتوا البنات؟ وهذه اللي غتبان لكم هنا، هذه هي اللي كدير بها ال télécommande، هي باش كتبدلي اللوينات، حيت عندي ال télécommande في البيوت كاملين. وهذا الشيء اللي كاين البنات، هذا هو البيت الصغير، البيت ديال الجلوس. مازال خاصنا ناخذ ان شاء الله تلفازه هنا، وباغا ندير ليه حتى واحد الرفوف هنايا غيجي فيه بزاف د الحوايج، واحد الرفوف زوينين بال MDF بحال هكا، حيت الطابله هي MDF 100%، ماشي Stratidécor البنات. وتا هنا غندير MDF، واحد الرفوف كيجيو زوينين، وخاصني التلفازه ان شاء الله. انا كنقول لكم زعما ال plan اللي في راسي وصافي. اجيو معايا تشوفوا الكوزينه. نسيت ما وريتكمش قبيلة على البيت نعاس القبص ديالو. ها نتوما شوفوا البنات، درت هاد style في القبص، حتى هو البنات فيه LED و les spots. ها les spots شفتوا البنات، وها ال LED شفتوا. نسيت ما وريتوش ليكم ودزت البيت الاخر ديال الجلوس، هانا وريتو لكم البنات. يعني القبص كامل ديال الدار كامل تقام علينا ب 8000 درهم تقريبا. واجي دابا نوريكم كوزينه. بالنسبة للكوزينه البنات، راه شاركتها معكم في تيك توك وفي يوتيوب، mais نعاود نوريها لكم. درناها حتى هي MDF، وعارفين نتوما ال MDF كيجي واعر البنات، شي حاجة top. انا الماكينة خدامه دايرة الصداع. كيف قلت لكم البنات، حاولت انني نركز على ال MDF والكحل، سواء في الماعن، سواء في ال électroménager، سواء في، المهم انا كيعجبني الكحل في الكوزينة هو والعود ال bois في ال MDF. شفتوها البنات كيف كتشوفوا، هنا درنا الثلاجه. شوفوا ال plan كامل ديالي انا حطيت ال plan كامل ديالي انا، الا هاد ال dressing ديال الماعن هذا. قالوا لي مول الكوزينه، عطاني فكره، حيت هنا كانت عندي بودره، فهمتوا البنات؟ هنا كانت عندي بودره، هنا راه باقا دايرة غير بصله وبطاطا، باقي ما خديتش rangement ديال الخضره، كنفكر. المهم عاونوني، هذه اللي طويلة ما عرفتش شنو ندير فيها، كيقول لي راسي ديري فيها rangement ديال الخضره، بطاطا، بصله وشي حاجة بحال هكا اللي تتبقى برا الثلاجه. المهم البنات، ال plan كيف قلت لكم كله ديالي. اول كتدخلي كتلقاي بلاكارات هنايا، هذا هنا وبلاكار هنا. كيف قلت لكم، مع كتدخلوا كتلقاو بلاكار هنا، بلاكار هنا، وهذه rangement كبيرة والثلاجه. شفتوا البنات، هذه rangement كبيرة كتجمع السلعة كامله، راكم شفتوها معايا déjà. كاين هنايا هاد ال dressing، كاين الفران، بلاكار الفوق، بلاكار لتحت. الرخامه درتها البنات، واحد البنت سولتني قالت لي النوع الرخامه اللي درتي. الرخامه البنات اللي درت الاغلى وحده هي ال Absolute. كاينه ال Absolute وكاينه هذه ال Galaxy، من وراها هذه اللي درت. كاينه ال Galaxy اللي كتجي فيها دوك كتبري. هنا كاينين تيروارات البنات. المهم هانتوما شوفوا، هنايا درت سميتو، درت هنا ال plaque، وهنايا درت هاد اش كيقولوا ليها، plaque ولا hotte، والماكينه راه كتشطح العلوه دابا. وصافي البنات، هادشي اللي كاين، انتم كتشوفوا. يعني الكوزينة تاهي دايرة عليها فيديو خاص، الا بغيتو تعرفوا عليها ب les détails دخلوا ليها. هنايا البنات باقا باغا ننظم هنا ديال les produits، باقي باغا ندير rangement، ما غيبقاش ليا هادشي بحال هكا نهائيا، غندير rangement ان شاء الله. هنا هاد الطابله البنات كنت خديتها من بيم، الصراحة كنت خديتها من بيم ب 600 درهم، والصراحة الا تمشيتو تلقيتوها عاودوا جابوها، خذوها بعينكم مغمضين، حيت كتجي واعرة وعود. ولقيتها دايرة 1500 في بلاصة اخرى، بلا ما نقول لكم منين. هذه لقيتها في بيم دايرة 600 وخديتها 600 درهم. وصافي البنات، مازال غنظم بزاف الحوايج في الكوزينه، بحال هادشي غيتنظم، باقي خاصني ناخذ ليه داكشي ديالو. هنا نظمت القراعي ديال العطريه. المهم حاولت انني ننظم الدنيا كاملة هنا، ان شاء الله كلشي غادي يتنظم. وهذه هي الكوزينة ديالي، وها القبص ديالها، شفتوا؟ ها القبص ديالها درت فيها les spots البنات، شفتوا البنات؟ درت فيها les spots. انا نشعل لكم الضوء، شفتوا؟ كتجي مضويه في الليل ما شاء الله، يعني كيجيو هاد les spots زوينين. هاد القبص راه داخل، يعني القبص كامل ديال الدار كنقول لكم بشحال تقام عليا. وهذا هاد المريح الصغيور جا فيها الضوء، ها هو حتى هو spot في spot، شفتوها البنات؟ وصافي، وبقات اخر حاجة الطواليت، حاشاكم. عزكم الله. هي هذه اختي الطواليت، باقي خاصها بزاف الحوايج. اول حاجة باغي خاصني ندير ال chauffe-eau ياك، خاصني نحيد هاد السطل، خاصني ندير les accessoires في الكحل. يعني انا كنفكر ندير les accessoires في الكحل، راه بديت بهذا الشيء هادو ديال الصابون وديال شي السنان داكشي، والشبيكه في الكحل جامعه ليا les produits وداكشي. باغا ندير ان شاء الله les accessoires في الكحل في الحمام ان شاء الله. والحمام راه من بعد ان شاء الله ويتصلح، ديري ليه ان شاء الله من بعد شي جليج اخر، تقادي ليه كرسي اخر، فهمتوا؟ يعني مع المده. حاليا الطواليت راها مفينيه الصراحه، فيها ال finition زوينة مقاده. نبدلو les accessoires، نديرو خويميه، نديرو هادي ديال ال toilette، tapis هنا، فهمتوا البنات؟ وصافي هادشي اللي كاين البنات. هذه هي الدار ديالي المتواضعه. حنا غادي مقاتلين حبه حبه كي كيقولوا، بشوية بشويه، قطرة قطرة يحمل الواد. ماشي ما حتى حاجة ما تتجي يعني بالزربه. راه هادشي اللي انا دابا وصلت ليه راه كاين اللي ما وصلش ليه. الحمد لله توفقت انا والزوج ديالي، درنا بزاف الحوايج، راه خسرنا فلوس صحيحه والله القسم البنات. القبص ماشي ساهل، الصباغه ما ساهلاش، كوزينه بوحدها نسيت ما قلت لكم شحال تقامت عليا. كوزينه بوحدها البنات تقامت عليا بشي 5 بحال هكاك ولا اكثر، ولكن بكل شيء فهمتوا، حتى بالثلاجه بكل شيء تقامت بشي 5 ولا اكثر. ومهم مقاتلين والحمد لله، تقاتلنا، دزنا في مراحل صعيبه، دزنا في حوايج، صبرنا. مهم اننا درنا علاش نرجعوا. كيف قلت لكم، الكوزينة تقامت بشي 5 ولا اكثر، بجليجها بكل شيء ليها، بالفران، ب la hotte، بال plaque، الماكينه، الثلاجه، يعني بكل شيء لها. ونعطيكم فكرة البنات على الكوزينه، شي هاد ال rangement بوحدها كتاخذ الثمن في الكوزينه، فهمتوا؟ مثلا هي دايرة مثلا الكوزينة بوحدها 3.5 ولا 4، هذه بوحدها خايده مليون، فهمتوا البنات؟ حيتاش كلها شوفوا باش مخدومة هذه. خايده قال لي مول الكوزينة هذه خايده النص في الثمن ديال الكوزينه، ولكن راه هري ما شاء الله، كتهز ليك كلشي، السليعه ديالك كاملة كتحطيها هنا. وصافي البنات، هذه داري المتواضعه، الكوزينه، ها البيت الصغير ديالي اللي كيجيو عندي الدار والضياف، ها بيت النعاس ديالي المتواضع حتى هو باقي ما بد. المهم ها غنبدل بزاف الحوايج، بزاف الحوايج غيتبدلوا ان شاء الله، كلشي بشوية بشويه. ها ال couloir ديالي، هنا غندير الصبابط، مايو الصبابط، هنا غندير شي moquette ولا هذا tapis كبيره. وهذا الصالون ديالي اللي جامع ليا كلشي، الصراحة نافعني والله. ونشاره البنات غناخذ ان شاء الله غندير نشاره في الشراجم، وهذه والله تنفعاتني وحق الله الا نفعتني بزاف. وهنا اختي راه الي اللعاب ديالها وداكشي، وهذه اختي راه مشروعي جليلبات ديالي. وصافي هادشي اللي كاين البنات. واجيو نقول لكم نسيت ما وريتكمش على طواليت، حاشاكم، حتى هي دايرة فيها سبوطه وحده ولكن مضويه ما شاء الله على الطواليت، مضويه تبارك الله. وصافي البنات، كنتمنى يكون عجبكم الفيديو على قبل داري، ونتلاقاو ان شاء الله فيديو جديد. ما تنساوش j'aime، commentaire، partage، وكنحماق عليكم. ونتلاقاو ان شاء الله فيديو جديد. اللي عنده شي سؤال، اللي عنده شي اقتراح، عطوني افكار، تبغوا تشوفوا فيديوهات في شي حاجه، وخلوا لي كومونتيرات ديالكم الزوينين. كنحماق عليكم، bye bye.